السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. إن شاء الله غادي يكون هذا أول فيديو في نقولوا سلسلة جديدة خيرات بلادي. الناس اللي تفرجوا في الفيديو السابق كنا مشينا للسوق وشرينا مجموعة من الخضر والفواكه، تبارك الله الأسواق في المغرب غنية بالمنتوجات الفلاحية والحمد لله على هذا الفضل هذا. فهذا الفيديو أو نقولوا هذه السلسلة هذه غنحضروا فيها مجموعة من الوصفات، كل فيديو غيكون فيه مجموعة من الوصفات. الحلقة ديال اليوم غنركزوا فيها على الوصفات التقليدية، يعني من المطبخ المغربي التقليدي. وإن شاء الله في المستقبل ضروري غنحضروا وصفات جديدة أو أفكار جديدة بالمنتوجات المتوفرة عندنا في الأسواق الحمد لله بأثمان رخيصة وفي المتناول. فكيف ما قلت لكم الفيديو ديال اليوم غنحضروا فيه مجموعة من الوصفات التقليدية من المطبخ المغربي التقليدي. الجزء الأول أو النهار الأول أو الوجبة الغداء، احنا عارفين وجبة الغداء في المغرب هي الوجبة الأساسية. غنحضروا فيها واحد الوجبة مكونة فقط من الخضر، فيها اللوبيا، ما غنحضروش اللحم تمامًا. والنهار التاني إن شاء الله غنحضروا واحد الطاجين ديال الدجاج حتى هو تقليدي لذيذ بزاف وساهل. فكيف ما كتشوفوا هنايا بالنسبة اليوم الأول غنحضروا اللوبيا اللي هي جزء لا يتجزأ من الذاكرة يعني الذاكرة ديالنا كاملين كبرنا باللوبيا. أنا شخصيًا كتعجبني بزاف بزاف، كانت من الأطباق المفضلة ديالي ملي كنت صغيرة، وكاينين ناس اللي كيقولوا لها محبوبة الجماهير. هاد الطريقة هادي اللي غنعطيكم دابا طريقة جد سهلة، ما فيها لا تمارة لا حتى شي حاجة، وفعلًا ألذ وصفة هي هادي، وهذه هي الوصفة ديال الأم ديالي، واللي كيذوق هاد اللوبيا هادي كتعجبو. فعندي هنايا تقريبا واحد نصف كيلو ديال اللوبيا اللي نقيتها وغسلتها وبيتها ليلة كاملة في الماء بارد، في الصباح عاود غسلتها. هنايا غادي نقطع واحد الحبة ديال الطماطم كبيرة، حبة ونصف، والقزبور المعدنوس نقولوا تقريبا 3 ديال المعالق كبار ديال القزبور والمعدنوس. عندي أيضا جوج ديال الفصوص ديال الثوم اللي قشرتهم وحيدت لهم القلب ديالهم. فالطريقة هي هذه كيف ما قلت لكم سهلة بزاف. في طنجرة الضغط غنوضعوا اللوبيا، الحبة ونصف ديال الطماطم اللي قشرناها وحيدنا لها الزريعة وقطعناها قطع صغيرة. القزبور المعدنوس قلنا تقريبا 3 ديال المعالق إلى 4 ديال المعالق كبار. أيضًا غادي نضيفوا الثوم، عنصر أساسي بزاف في هذا الطبق هذا. غتلاحظوا أنني ما غاديش نستعمل مركز الطماطم تمامًا، ما كتحتاجوش في هاد الطريقة هادي، وكتجي اللوبيا زوينة بزاف. فغادي نحك الثومة اللي قلنا تقريبًا 2 ديال الفصوص كبار أو 4 صغار. اللي ما عندوش طنجرة ديال الضغط ممكن يطيب الوصفة طنجرة عادية، غير هي غتاخد وقت طويل تقريبا واحد الساعة ونصف إلى ساعتين. عارفين اللوبيا كتعطل بزاف في الطياب. بالنسبة للتوابل غنوضع ملعقة صغيرة ديال الملح أو حسب الذوق، ربع ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، 2 معالق كبار ديال البابريكا أو التحميرة أو الفلفل الحلو الأحمر، ملعقة كبيرة ديال الكمون، وغنوضع نصف ملعقة كبيرة ديال الكركم أو الخرقوم، و3 ديال المعالق إلى 5 ديال المعالق كبار ديال زيت الزيتون. غنوضع الماء الكافي اللي غادي يغطي هاد اللوبيا هادي زائد تقريبا نصف سنتيم. اللوبيا حنا فزقناها في الماء ليلة كاملة فهي ما غتعطلش في الطياب إن شاء الله. فغنوضعوا الماء، غنسدو عليها ونخليوها طيب، يعني ما غنقليو لها هاد اللوبيا لا حتى شي حاجة، مباشرة غادي نسدو عليها. غادي نوضعوا طنجرة فوق نار متوسطة إلى منخفضة تقريبا واحد 45 دقيقة. من مورا 45 دقيقة نقلبوا اللوبيا لقيناها طابت صافي نطفيو عليها. في الوقت اللي كتوجد فيه اللوبيا غنحضروا الخبز اللي هو عنصر أساسي جدا في المائدة المغربية. غنوجدوا اليوم إن شاء الله الخبز ديال الفينو. عندي هنايا تقريبا واحد 350 غرام د الفينو و150 غرام الدقيق الأبيض. غنضيف ملعقة كبيرة السكر، ملعقة ونصف ديال الخميرة الفورية. بالنسبة للسكر ممكن تعوضوه بالعسل أو ممكن تستغناو عليه إلا ما بغيتوش. غنبدا نضيف الماء دافي بشوية بشوية حتى نحصل على واحد العجينة اللي كتكون متماسكة وشوية رطبة ولكن ماشي لزجة بزاف.
اللي بغا يعجن بيدو ممكن طبعًا يعجن بيدو من الأحسن، إلا أن العجانة كتسهّل علينا المأمورية. ما الوقت اللي كنحصل به على عجينة فحال هكدا غنزيد نجهّد العجانة ونخلي العجينة تعجن تقريبًا واحد 8 ديال الدقائق. من بعد غادي نضيفو تقريبًا واحد 2 معالق كبار ديال الما، ملعقة صغيرة ديال الملح، وغادي نشعل عاوتاني العجانة ونخليها تعجن الخبز أو العجينة تقريبًا واحد 3 ديال الدقائق. ما كنضيفوش الملحة من الأول باش ما كتتأخرش المفعول ديال الخميرة، يعني الخميرة كتاخد الوقت ديالها باش كتفاعل وكتبدا تخمر لنا الخبز. من بعد ما كيتعجن الخبز جيدًا، آخر مرحلة هي غنضيف واحد الملعقة كبيرة ديال الزبدة، اللي ما بغاش يزيدها ممكن يستغنى عليها، إلا أنها كتجعل هاد الخبز هذا كيجي رطب، وأيضًا كتعطيه واحد اللذة. اللي بغا يستعمل الزيت ممكن يستعمل الزيت، إلا أنني كنفضّل الزبدة. الزيت شي بعض المرات كيبدا يفرتت الخبز ملي كيبرد كيبقى يتفرتت، الزبدة كتخليه محافظ على الرطوبة ديالو. فكيف ما قُلت غنضيف هاديك الملعقة الكبيرة ديال الزبدة، وغنشعل العجانة حتى نحس بأن هاديك الزبدة اندمجت تمامًا في العجين وصافي غادي نحبس عجانة. الخبز المغربي اللي كيكون فوق الطاولة المغربية ماشي دائمًا نفسه، كاين الخبز اللي كنعدلوه بالدقيق القمح الكامل، كاين الخبز ديال الشعير، كاين الخبز ديال الفينو، كاين الخبز ديال السميدة، كاين الخبز ديال المقلة، كاين اللي كيطيب في الفران، كاين اللي كيطيب في الفران ديال الزنقة. يعني الخبز المغربي متعدد على حسب الأطباق وعلى حسب المناسبة، على حسب العائلة وشنو كتفضّل. حنا ملي كنا صغار في البيت ديالنا كان تقريبًا 99.99% دائمًا الخبز ديال الدقيق القمح الكامل، يعني الخبز ديال الزراع. وقيلة شي مرة ولا جوج عقلت على الوالدة ديالي طيبات الخبز ديال الطحين الأبيض، وملي هاديك الأيامات اللي كانت كطيب فيهم بالطحين، كنا كنفرحوا بزاف لأنه كان كيجينا في شكل هذاك الخبز. عادةً حنا دائمًا كنا كناكلو الخبز ديال دقيق القمح الكامل، وفعلًا كبرنا حنا كاملين كيعجبنا الخبز ديال الزراع. أيضًا في الطياب ديالنا دائمًا ملي كنا صغار كانت الوالدة كطيب بزيت الزيتون، حنا كاملين خوتي كاملين وحتى أنا في هذيك القاعدة دايمًا كنطيب بزيت الزيتون، عمري ما كنطيب بالزيت الرومية. يعني فحال هكذا الطواجن ولا أي حاجة كنطيب، أي حاجة كطيب كنطيبها بالزيت البلدية أو زيت الزيتون، وهي طبعًا كتبقى صحية. نرجعوا للخبز ديالنا، فكيف ما شفتوا من بعد ما خرجتوا من العجانة رشيت سطح العمل بشوية ديال الفينو، قسمتهم إلى أجزاء على حسب واش بغيتوا هاد الخبيزات هادو يكونوا كبار أو صغار، عملتهم على شكل كرات. من بعد خديت كل كرة غطستها في الماء وفي السميدة أو في دقيق القمح، عفوًا السميدة، أو ممكن تستعملوا الزرارع يعني الكتان أو الزريعة أو أي نوع من أنا عملت هنايا غير الفينو. حطيت هاداك الخبيزات فوق واحد الصينية مغلفة بابي سولفيغيزي أو ورق الطبخ وغنبقى نقرصهم بحال هكدا، غنخليهم تقريبا السمك ديال سنتيم إلى سنتيم ونصف على حسب واش كتبغيو الخبز يكون غليظ يعني فيه البطعة أو رقيق. صافي هادو هما الخبيزات ديالي، غنكرر نفس العملية مع الكرات ديال العجين اللي بقاو. غنغطي هاد الخبز هذا جيدا، ونحطو في مكان يكون دافئ ما يكونش فيه الريح بزاف باش يخمر. كيف ما قلت لكم من الأحسن أننا نغطيوه مزيان حتى يخمر، يعني نحاول نغطيوه بشي درة تكون سخونة. من بعد مرور تقريبا واحد نصف ساعة إلى 45 دقيقة الخبز كيخمر على حسب الحرارة ديال الجو. أنا سخّنت الفران على درجة حرارة 200، غنعمل واحد الثقب في الوسط بحال هكدا وغندخّل الخبز يطيب. إلا كان الفران ديالكم كيسخن بزاف نقصوا شوية من الحرارة باش ياخد الوقت ديالو في الطياب، وأيضًا ما ينشفش ويتحمّر مزيان. من بعد تقريبًا واحد 25 دقيقة هذا هو الشكل ديالو، كيجي رطب وكيجي زوين ما كينشفش ما كيقصحش وأيضًا ما كيتفرتتش، لأننا ضفنا له هذيك المعلقة ديال الزبدة.
نكملوا إن شاء الله الأطباق ديالنا اللي غنحضروا اليوم. الطبق الثاني غيكون القرعة بالصلصة ديال الطماطم. غنحضروا الصلصة ديال الطماطم هي أول حاجة. عندي هنايا 3 ديال الحبات ديال الطماطم اللي طحنتهم مزيان، وواحد الحبة اللي قشرتها، طبعا هادو اللي طحنتهم نتوما قشرتهم وحيدت لهم الزريعة ديالهم وطحنتهم، وحبة وحدة غنقشرها وغنحيد لها الزريعة وعفوا غنقطعها قطع صغيرة باش تجيني هكداك لاصوص شوية عاقدة، ما تجينيش يعني إلا طحنت مطيشة كاملة غتجيني لاصوص ميّهة بزاف. حكيت 2 فصوص ديال الثوم، وضفت 2 معالق كبار د القزبور والمعدنوس، وتقريبًا 3 إلى 4 ديال المعالق كبار ديال زيت الزيتون. بالنسبة للتوابل، التوابل ديال الحاجة المشرملة يعني معروفين عندنا في المغرب: الملحة، الفلفل الأسود، التحميرة، الكمون والخرقوم. بالنسبة للمقياس غنضيف تقريبًا نصف ملعقة صغيرة د الملح، ملعقة كبيرة ديال الفلفل الأحمر أو البابريكا، ربع ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، ونصف إلى ربع ملعقة صغيرة من الخرقوم أو الكركم. ممكن تضيفوا السودانية أو الفلفل الحار المجروش، العصير د الحامض، تقريبًا واحد 2 معالق كبار. هذه هي الصلصة ديالنا اللي غنطيبوا فيها القرعة، يعني كنوضعوا هاد الصلصة هادي فوق نار متوسطة، غير كنحسوا بها بدات كتغلى كنوضعوا القرعة. أنا عادةً هاد الطبق هذا كنحضرو بالقرعة محكوكة، يعني كنحكها في الحكاكة الغليظة. أنا شُفت مؤخرًا واحد الفيديو ديال واحد الأخت حضرتها هكدا بالقرعة كاملة، يعني صغيرة بالقرعة اللي كتكون صغيرة بزاف أو الكورجيت اللي صغيرة، وجاو زوين في المنظر ديالها، فقُلت غادي نجربها. أكيد إن شاء الله غنخلي لكم رابط الفيديو ديال الأخت في خانة الوصف أسفل الفيديو. فمن بعد ما يلاه بدات كتسخن الصلصة غنوضع الحبات ديال الكورجيت أو ديال القرعة الخضرا. غنغطي هاد الطنجرة هادي، نخلي نار متوسطة مع المراقبة. إلا بانت لي هاديك الصلصة نشفات نزيد شوية ديال الماء، إلا تلقات الماء كافي ليطيب فيه القرعة صافي غنخليها بلا ما نضيف الماء. بالنسبة للطبق الآخر غنحضروا البطاطس المقلية بالكزبرة عادةً أو القزبور. عادةً هنايا في المغرب كنسلقوا هاد البطاطا هادي، ملي كتسلق عاد كنعملوا لها الشرمولة ديال القزبور والمعدنوس. هنايا غنبدلو شوية، غنقليو هاد البطاطا هادي وعاد نضيفو لها التتبيلة فيما بعد. فغنقطع هاد البطاطا، يعني قشرتها غسلتها طبعًا، وغنقطعها مكعبات يكونوا كبار شوية، باش يعني نقولوا تقريبًا واحد 2 ديال السنتيم للمكعب. وغادي نقلي هاد البطاطا هادي حتى طيب مزيان، يعني ماشي نصف قلية، غنقليها مزيان وغنعملها فوق واحد الورق النشاف باش تنشف من الزيت. من بعد ما قلينا البطاطا غنضيفو غندوزو عفوًا التتبيلة ديالها. عندي هنايا 2 معالق ديال زيت الزيتون، غنحك فيهم على حسب الذوق. أنا عندي هنايا واحد 2 فصوص ديال الثوم، أنا كيعجبني نطيب بالثومة بزاف، إلا ما كتعجبكمش الثومة ممكن تستغناو عليها وتستعملوا الثوم بودرة. هنايا البطاطا من بعد ما قليتها غنضيفها لهاد الزيت هذا، غنحرّك حتى تسخن هاديك البطاطا. من الأحسن أننا نعملو هاد العملية هادي تكون البطاطا باقا دافية شوية. غنتبّلو بالملح، ممكن نضيفو حتى الكمون إلا بغيتو، الفلفل الأسود، وغنضيفو طبعًا القزبور المعدنوس من الفوق، وغنحرّكو حتى يتشرب هاديك البطاطا داك زيت الزيتون وأيضًا المذاق ديال الثوم والقزبور، وغنطفيو الطبق ديالنا. هنايا غنقلي شوية ديال الفلفل أو الفلفلة. هاد الطبق هذا يعني من الطفولة، ما نعقلش فوقاش آخر مرة قليت فيها الفلفل بحال هاد الطريقة هادي، واخا هو ما ننصحش به تمامًا لأنه كيرون الدنيا، كيولي الزيت في البوطة كاملة كيبقى يطرطق هداك الشي، ويعني خطير بمعنى الكلمة، وكيترون الدنيا وحتى ماشي صحّي بزاف. ولكن أنا كنت مصممة أنني نحضّر هاد الطبق هذا، من شحال هادي ما كليته، فغادي نقلي هاد الفلفلة هادي. كاينة طريقة أخرى، كاينين الناس كيشويوها كيقشروها عاد كيقليوها، بالنسبة لي أنا هكذا كتعجبني أحسن. وكيف ما قلت لكم أنا مصممة أنني نحضّر الأطباق التقليدية يعني ديال الطفولة اللي كانوا شحال هادي. بالنسبة للدنجال قطعته هكذا بالطول ودوزته في البيض المطرّب،
وفي الطحين، وغنقليه في نفس الزيت اللي قليت فيه الفلفلة، وغنتبّلو طبعًا بالملح الفلفل الأسود وشوية ديال الكمون. طبق ديال القرعة أوجد، كيف ما كتلاحظوا كيجي زوين بزاف، خصوصًا إلا كانت عندنا ديك القرعة اللي باقا صغيرة يعني دغيا كطيب. خدا تقريبًا واحد نصف ساعة. هاديك الصلصة ديال الطماطم زدت لها شوية ديال الما لأنها نشفات، فخدات تقريبًا نصف ساعة. هذا الطبق هذا أنا كلينا منه شوية ومن بعد وضعته في التلاجة، يعني كيبقى في التلاجة ما كيوقعلو حتى شي حاجة، بحالو بحال الأطباق المشرملة اللي كنحضرو عادةً وكنحتفظوا بها. وهذا هو الغداء ديال اليوم، اللوبيا الرائعة كتعجبني أنا بزاف اللوبيا، والفلفل اللي مشرمل، البطاطا بالقزبور المعدنوس اللي مقلية فحال نقولوا الفريت ديال الناس كبار، الخبز ديال الدار طبعًا، والفلفل المقلي والدنجال المقلي. وهذا هو الغداء ديال اليوم. بالنسبة للغدا ديال النهار التاني غنحضرو فيه طاجين ديال الدجاج البلدي بالبصلة والزبيب، طبق ساهل بزاف أي واحد ممكن يحضرو ولذيذ من ألذ ما يكون. عندي هنايا دجاجة أو فروج عفوًا بلدي وزن تقريبًا 2 كيلو ونص، غسلته مزيان بالملحة والحامض، ونقيته مزيان من داك الزفورة وأيضًا من الريش إلى آخره. واخا هو أصلًا كان نقي ولكن طبعًا ضروري ما خصنا نغسلوه بالملحة والحامض إلى آخره. هنايا ضفت له 2 معالق كبار ديال الخرقوم، 2 معالق كبار ديال السكينجبير، ربع ملعقة صغيرة د الفلفل الأسود، وغنحك عليه 3 ديال الفصوص ديال الثوم. غادي نضيف واحد الكاس صغير ديال الما، غير قياس فين تدوب هاديك العطرية وتندمج مع بعضياتها. غادي نرقّد هاد الدجاج هذا، أنا عندي هنايا فروج كيف ما قلت لكم مقطّع على 4. غادي نشرملو مزيان، مزيان في هاد التتبيلة هادي، وغنخليه على الأقل واحد الساعة قبل ما نبدا نطيبو. وهذه هي النحلة اللي ولات كتجي دابا كل نهار تقريبا، ماشي نفس النحلة طبعًا أكيد ما غتكونش نفسها، ولكن دابا عرفوا كاين هنايا العسل ولاو في نفس الوقت سبحان الله كيجيو وحدة ولا جوج، قليل فين كيجيو 3، أغلب الأوقات كتجي وحدة ولا جوج، كنعطيهم شوية ديال العسل كيبقاو واحد شوية وكيمشيو فحالهم. بالنسبة لهاد الدجاج هذا أنا ما غنطيبوش في الطاجين، غنطيبو في طنجرة الضغط، لأن حنا عارفين الدجاج البلدي ما كيطيبش دغيا ماشي فحال الدجاج الرومي، العظم ديالو قاصح فكياخد الوقت بزاف. أنا غنطيبو في الأول في الطنجرة ديال الضغط، فغنوضعو هنايا في طنجرة ديال الضغط كيف ما قلت لكم. غنزيد هاديك العطرية اللي بقات لي في البانيو، غنشعل عليه النار تكون متوسطة إلى منخفضة مع التحريك حتى يتقلى في هاد العطرية هادي. دابا باقي ما زيدتش الزيت حتى ياخد اللون ويتقلى، عاد غادي نضيفو الزيت فيما بعد. بالنسبة لهاد الفروج هذا البلدي غنخضروه كيف ما قلت بالبصلة، فعندي هنايا 4 ديال الحبات ديال البصل من الحجم الكبير اللي قشرتها وقطعتها هكذا شرائح. أنا استعملت البصل الأبيض والبصل الأحمر، يعني خلطت بيناتهم بجوج، ممكن تستعملوا أي نوع من البصل بغيتو. أنا كيعجبني هكذا نخلطهم بجوج كيعطيو واحد المذاق زوين. فمن بعد ما تقلى الفروج في هذيك العطرية في واحد النار متوسطة مع التحريك طبعًا، ما بغيناش نخليوه يلصق في القاع ديال الطنجرة. هنا غادي نضيف البصل اللي قطعناه شرائح فوق الدجاج. غادي نضيف واحد الكمية ديال زيت الزيتون تقريبًا 4 ديال المعالق كبار. أنا الدجاج ما حيدتلوش الجلدة فغادي يطلق لي دام ديالو، إلا حيدتولو الجلدة ممكن تضيفوا الزيت أكتر.
غادي نحرّك نقلّي هاديك البصلة حتى تهبط شوية مع الدجاج. أيضًا غادي نضيف واحد الملعقة صغيرة ديال القرفة، إلا كتعجبكم القرفة ممكن تضيفوا حتى أكتر من ملعقة صغيرة، وشوية ديال الزعفران شعرة، تقريبًا واحد القبيصة هكذا صغيرة. وصافي ملي تقلى هاد الخليط هذا جيدًا كيف ما لاحظتوا البصلة هبطات، غنضيف تقريبًا واحد 3 ديال المعالق كبار ديال القزبور والمعدنوس. غادي نضيف الما. كيف ما قُلت لكم أنا غنسُد على الكوكوط لأن هاد الدجاج البلدي كياخد وقت في الطياب ماشي فحال الدجاج الرومي، فغنضيفوا الماء الكافي اللي غادي يطيب فيه هاد الدجاج هذا. غادي نسُد على الكوكوط تقريبًا واحد نصف ساعة ونحل ونشوف إلا طاب صافي غادي نطفي عليه، وإلا باقي ما طاب غنزيد له واحد 10 ديال الدقائق. من بعد تقريبًا واحد نصف ساعة الدجاج صافي طاب. إلا أنه باقي فيه شوية ديال الما لأن عارفين البصلة كتطلق الماء بزاف وأيضًا أنا ضفت له الما، فغادي هنايا غنخليه يتشحر حتى يتبخر داك الما تمامًا وتعقد لي هاديك المريقة. غنضيف واحد 2 معالق ديال العسل، ممكن تضيفوا السكر إلا بغيتوا. أيضًا غادي نضيف عفوًا، أيضًا غادي نضيف الزبيب، غنضيف تقريبًا واحد 2 حفينات هكذا، المهم ضيفوا على حسب اللي غيتكال لكم، إلا ما كانش غيتكال ضيفوا غير شوية، إلا كان كيعجبكم بزاف ضيفوا بزاف. غنضيفو من بعد غنخلي كيف ما قُلت هاد الدجاج هذا يزيد يطيب في هاديك المريقة وهاديك المريقة تختار وتنشف من الما، ومن بعد غنقدموا الطبق ديالنا. الطبق ديالنا ديال الدجاج البلدي بالبصلة والزبيب ها هو طاب، صافي غادي نقدموه في الطاجين، إلا بغيتو طيبوه في الطاجين ممكن، إلا أنني أنا خفت لأن الدجاج البلدي كياخد وقت طويل في الطياب فطيبته في الكوكوط. هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا، طبعًا غادي نقدموه مع سلطة ديال الخضر الطازجة. أنا عملت خس، شوية د لافوكا والمطيشة الحمرا، عفوًا البرتقالية، وطبعًا الخبز ديال الدار. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه، وإن شاء الله موعدنا في حلقات مقبلة أو فيديوهات مقبلة نحضروا فيهم وصفات تقليدية وغير تقليدية، نتعلموا أشياء جديدة أنا وأنتم معايا إن شاء الله. ممكن نستعملوا الأشياء المتوفرة عندنا في الأسواق بأثمنة مناسبة في المتناول ديال الجميع. نقول لكم شهية طيبة وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.